كده هنمشي وندعوك انت والمشاهدين متابعة صحيح. التقرير القادم من أرض البطانة ولاية الجزيرة. متابع. البطانة تلك المساحة الشاسعة الواسعة المترامية الأطراف تمتد داخل المليون ميل مربع في مساحة لا يستهان بها. إنها دولة داخل دولة من حيث المساحة، تعددت فيها الأعراق والسحنات من السكان الذين تفاوتت أعدادهم إلى العشرات بل المئات من القبائل والبطون، حيث استقرت في البطانة إضافة إلى القبائل الموسمية التي تأتيها من أجل الرعي والماء والكلى. سكان البطانة معظمهم من العرب الرحل والذين يعتزون بحلهم وترحالهم، فالمفهوم السائد عندهم أن الرحيل عز العرب كما ورد في أشعارهم وأدبياتهم. حظينا بمتابعة مراسم زواج في سهول وقرى البطانة وبالتحديد قرية جوبوراب التي تقع في الجزء الشمالي من البطانة، حيث كان الجميع حضورا من كل حد وصوب. يتوجون أحد أبناء أعيان المنطقة بشير وتعدلان في لحظة تاريخية من تاريخ حياة هذا الشاب الذي اختار أن يكمل نصف دينه على آلة المديح والطنبور والربابة وإن تداخلت معها بعض الآلات الحديثة، إلا أن عريسنا كان حريصا أن يعزه وسط أهله ولسان حاله يقول العز أهل. فمفردات العز والكرامة وغيرهما من قيم الرجولة والشهامة كانت حاضرة طيلة مراسم الزواج. أهل البطانة وقبائل الشكرية تذوقوا حلاوة اللغة ونظم الشعر العامي والفصيح في شكل غناء الدوبيت وغيرها من مسادير البطانة، واعتزازهم بالصيد والرماية والتقاليد العربية سمة من سمات أهلها، ومن لم يلهم بملكة الشعر من أهل البطانة تذوقه وتأثر به. لا لفيك لون الصفاري كالبرص مجية واللملم حمر تقول عيون قمرية. التبر انفرش عرق فرش شمشية اضرب في جوعه شمس الصباح النية. سمحت من صيف وسموما غالية وتلاقت سواريك بالصبيب متوالية. فكيت الدعاشات والنسايم الحالية عربي خدت وين الضيور العالية. لاعتبارات كثيرة جاءت الهجرات أو التنقلات المنظمة والواعية للقبائل العربية إلى منطقة البطانة للتشابه البيئي والمناخي إلى حد ما بين موطنهم الأصلي وديارهم الجديدة، ثم المحافظة على التقاليد العربية المتوارثة ومكارم الأخلاق التي تميزت بها الشخصية العربية منذ عصر الجاهلية والإسلام، مع التعامل بحذر مع معطيات البيئة الجديدة.
فكان لابد لأهل البطانة أن يسيطروا بأخلاقهم قبل قوتهم ونفوذهم على كل منطقة سهل البطانة، وذلك لتوفر المياه والمراعي، ثم الاتجاه لامتهان الزراعة والتجارة، ومن ثم الاستقرار وإلقاء عصا الترحال والسعي إلى تنمية المنطقة وتلقي العلم والتطور.